السلام عليكم شباب، شلونكم؟ هاي كيا سورنتو 2016 وارد امريكي SX، تشغيل عن بعد، يعني على مود شغلة تشغيل عن بعد. قبل فترة نزلت فيديو كان بيه شوية اخطاء. دوس مرة واحدة قفل وضغطة خفيفة فتح صندوق، بس واحدة ورا الثانية، يعني بسرعة هيك راح تشتغل. اشتغلت السيارة، من تصعد بيها ما تطفي. يعني أنا قبل فترة قلت إذا تصعد بالسيارة تطفي، هسه تبين لا ما تطفي، تدوس البصمة مرتين أول ما تصعد ما تطفي السيارة. صعدنا بالسيارة، هاي البصمة، أول دوسة طلع المفتاح، الثانية اشتغل المسجل وما تطفي السيارة. شوف راح أبدل بالجير، هي كانت بس تبدل بالجير تطفي، هسه بدلت بالجير وهاي على ال park، الآن هاي على ال park، شوف ما تطفي السيارة. أحلى تحية للشباب، وإن شاء الله الفيديو يعجبكم. ومن تريد تطفي السيارة إذا بعدك ما صاعد بيها وما دايس البصمة مثلا، تريد تطفيها وتشغلها من برا، بس تضغط ضغطة خفيفة فتح صندوق راح تطفي السيارة. تحياتي، حسن المسيباوي، bye.